بخير، لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا على خير نتوما عائلتكم ووليداتكم. اليوم البنات غنقول لكم مرحبا بكم فيديو جديد وفلوق جديد. اليوم غادي نديروا الفلوق. واو توحشت ندير معكم الفلوق مده هذه ما درت معكم فلوق، بقينا غير الطبخ وهذا الشيء حيت ما كنخرجش بزاف كيف ما كتعرفوا دابا مع هذا المرض وديك الشيء. المهم كنقصوا شويه ما كنخرجوش بزاف، ولكن صافي اليوم ضاقت بينا. خرجنا للغابه كيف ما كتشوفوا، الجو زوين، الغابه كتعطيك واحد الطاقه ايجابيه، والغابه معروف عليها بالطبيعه والهواء النقي. المهم شوفوا معايا الدنيا شحال غزاله، وهاد الجليسه كتشهي. ما شهيتكم فيها جليسه في الطبيعه. المهم جينا فرشنا قادنا الجليسه فين غادي نجلسوا، وغادي نوجدوا الطاجين اليوم ان شاء الله. خليكم معايا الغزالات، النهار مازال طويل وانا مازال معكم. نمشي دابا نوجد كويس ديالها تاعي. والبنات مع هاد الطبيعه وهاد الجو الزوين، الصراحه الطبيعه ناقصه الا ما طيبتيش فيها الطواجين المغربي المعروف في الطبيعه اولا في الغابات، راه كتجي القضيه ناقصه. المهم انا وجدت كل شيء دابا، ما بقى لي غير نعطر الطاجين. جبت معايا الخضره، جبت معايا الدجاج مشرمل من الدار كيف ما كتشوفوا، والطواجين ديالنا هو هذا صافي. والعافيه راها وجدتها ماما، جعلت العافيه. دابا بقى لي غير نعطر الطاجين ونردو باش يطيب. دابا غنعطر الطاجين، غندير الزويته بطبيعه الحال هي الاولى باش ما يلصقش ليا الطاجين، وغندير البصله كما كتشوفوا الدجاج صافي. دابا غندير الطواجين باش يتشحر فوق العافيه، ومن بعد عاد ندير له الخضره.
الطاجين ديالنا هو وجد البنات كيف ما كتشوفوا معايا. واو كيشهي. صافي دابا بقى لينا غير نتغداو ونحطوا الغدا. وغنمشي عند ماماتي نشوف اش كدير، كتوجد لينا اتاي. اتاي على العافيه البنات. صراحه اي حاجه في الطبيعه كتجي زوينه، واخا تكوني ما كتحبيش كاع شي حاجه كتعجبك في الطبيعه. وصل الوقت كتقرطوا البنات، والله ما نقول لكم على واحد الكويس مشحر على العافيه. باش نقول لكم الريحه ديال النعناع ما شاء الله كتعطيني شهيتكم في هذه الكويسه البنات. كنتمنى تكونوا استمتعتوا معايا في الفيديو. وصلنا لاخر الفيديو، غنقول لكم ما تنساونيش بارطاجيو الفيديو. اللي مازال جديده معايا ما تنساش تابونوا وتفعلوا الجرس. ما تبخلش عليا باللايك وتبارطاجي مع صحابها وحباباتها وعائلتها. كنتمنى لكم هاد الجلسه لكاع الناس اللي عزازين عليا. تهلاو في ريوسكم، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله وفلوق جديد. خليت لكم الراحه.